صباح الفل عليكم. متعودين دايما ان نعمل كل فترة وصفة بسكوت بطعم وقرمشة وخفية غير اللي قبلها. النهاردة معايا نوع بسكوت مختلف جدا في القرمشة والطعم. لا تقوليلي اوريو ولا غيره، بطعم الشوكولاتة لحبايبي اللي بيعشقوا الشوكولاتة، وتقدري تشكليه بأقل إمكانيات، وكمان ما بياخدش وقت خالص. ما تنسوش اللايك والشير وتعليقاتكم الحلوة اللي دايما مفرحة بسبوسة. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. معايا نص كوباية من الزبدة بما يعادل 125 جرام، تكون طرية بدرجة حرارة الغرفة. هضيف عليها كوباية من السكر البودر بما يعادل 120 جرام، ولو بالمعلقة يبقى 6 معالق كبار مليانين، والمعلقة اللي هي معلقة الأكل اللي بناكل بيها. هدوب الزبدة مع السكر لحد ما يكون قوامهم كريمي. ما تبالغيش في تقليب الزبدة والسكر عشان ما نحتاجش لدقيق زيادة. ده بيكون قوام الزبدة. هضيف عليها تلت كوباية من الزيت زائد معلقتين كبار بما يعادل 100 جرام، وكيسين من الفانيليا 4 جرام، وربع معلقة صغيرة من الملح. وأضيف عليها بيضة واحدة تكون بدرجة حرارة الغرفة، ما تكونش خارجة من التلاجة عشان الزبدة ما تتكتلش معانا. بصي يا قمر، الخطوة دي اختياري مش أساسي في الوصفة. أنا حبيت البسكوت فيه طعم النسكافيه، فجبت معلقة صغيرة من النسكافيه دوبتها في نقطتين من المية، وبعد كده هضيفها على المكونات. هستغنى عن المعلقة وأجيب المضرب اليدوي وابتدي أخلط كل المكونات لحد ما تندمج مع بعضها والبيضة تختفي وما يكونش ليها أي أثر، وده بيكون شكل الخليط. نجيب مصفة الشاي وهزود فيها معلقتين كبار من النشا بما يعادل 30 جرام، وعليهم معلقة كبيرة من الكاكاو بما يعادل 20 جرام، ومعلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر 5 جرام. ما تكتريش منه عشان البسكوتة ما تفرش معاكي أو الرسمة تختفي. وبالمعلقة هدمج كل المكونات مع بعضها لحد الخليط ما يكون كريمي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. في المرحلة دي لازم تتأكدي إن كل المكونات اختلطت مع بعضها والخليط بيكون كريمي بالشكل ده. كمية الدقيق اللي أنا هستخدمها 320 جرام من الدقيق بما يعادل كوبايتين وربع. دقيق مخصص للبسكوتات أو متعدد الأغراض. الأهم يا قمر إنك تزودي كمية الدقيق بالتدريج لحد ما توصلي لقوام العجينة اللي محتاجاها. ما تبالغيش في التقليب أو العجن عشان البسكوت ما يشدش معاكي عرق ويطلع معاكي معضم وناشف. عجينة البسكوت دي مختلفة عن باقي البسكوتات، بتكون عجينتها طرية بس ما بتلزقش، تحسي إنها كده بتمط معاكي زي الأستك. بصي يا قلبي، خلي بالك من التكاية دي وانت بتقلبي بالمعلقة، تحسي إن العجينة طرية جدا. اختبريها بإيديكي هتلاقيها ما بتلزقش، وهي بتكون طرية بتمط معانا زي الأستك. اوعي تزودي أي كمية دقيق غير لما تختبريها الأول. هي أخدت معايا كمية الدقيق كلها. عجينة مختلفة جدا في ملمسها وقوامها. دلوقتي بقى أنا هلم العجينة وأغطيها بكيسة وأحطها في التلاجة لمدة 15 دقيقة، لكن لو حطيتيها في الفريزر لمدة 10 دقايق بس. وبعد كده ندخل على مرحلة التشكيل. تشكيل البسكوت معاكي العجينة، شكلي الأشكال اللي انت حباها. أنا بصراحة هجيب معلقة الشاي وابتدي اخد قطعة قطعة واكورها على ايدي. حجم الكورة قد ايه يا بسبوسة؟ 10 جرام. عارفين البلية اللي الأولاد بيلعبوا بيها في الشارع؟ هي حجمها بالظبط. كل ما البسكوتة بتكون صغيرة بيكون شكلها أحلى بكتير، وأمورة كده وصغننة وعسولة، وكمان ما بتاخدش وقت معاكي في السوا. ممكن تكوري واحدة واحدة وتشكليها، لكن أنا بصراحة هعمل كمية كده وبعد كده هشكلها. ما تقلقيش، العجينة مش هتنشف معاكي لأنها طرية وملمسها ناعم. بالنسبة لتشكيل البسكوتة مش هتحتاجي لا فرم ولا أي حاجة. بغطاء إزازة وهتبتدي تشكليها على شكل دواير كده صغننة زي العجلة بالظبط. أكيد انتوا شايفين أنا بشكلها إزاي. وفي النص بالصبع الصغير بتاع إيدك تعملي فجوة في النص عشان لو حابة تحشيها نوتيلا أو شوكولاتة أو أي حاجة أو مربى مفيش مشكلة، وكمان بيكون شكلها زي العسل. تشكيل البسكوتة يا قلبي، لو انت مش متحكمة بإيديكي، هاتي طبق صغير اللي هو طبق الفنجان وحطي عليه البسكوتة وابدأي شكلي البسكوتة بالشكل ده، وشيليها من على الطبق وحطيها على الصينية. ولما ترصيه على الصينية سيبي مسافات ما بينهم عشان البسكوتة وهي بتستوي تاخد راحتها. وكمان الصاج اللي أنا برص عليه البسكوت ما بيدهنش أي مادة دهنية، لأن البسكوت فيه مادة دهنية أصلا.
في طريقة تانية هاوريها لكم دلوقتي، ممكن تعمليها بغطا الإزازة، ما تعمليش فجوة في النص وترصيها على الصينية. وبعد كده بتجيبي عارفين المعالق الخشب اللي بنقلب بيها الأكل، الحرف اللي تحت كده بيكون بيضاوي، ممكن تعملي فجوات في النص مرة واحدة، كده هيوفر معاكي وقت كتير. ونيجي بقى لطريقة التسوية المظبوطة للبسكوت. بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا، وبعد كده بتظبطي درجة الحرارة على 160 نار من تحت بس، وبتدخلي الصاج على الرف اللي في النص وبتسيبيه لحد ما يستوي. طب مدة التسوية قد ايه يا بسبوسة؟ بصي يا قمر، مدة التسوية بتختلف من فرن لفرن. هو اخد في بوتاجازي انا 30 دقيقة، يعني نص ساعة. ممكن ياخد في بوتاجازك 20 دقيقة، 25 دقيقة، 15 دقيقة، يعني على حسب نوع فرن. وأول ما يخرج من الفرن بتسيبيه لحد ما يهدى من السخونية شوية، وبعد كده تحركيه من الصاج، لأن لو سبتيه ممكن يلزق في الصاج. بعد كده باخده على طبق وأرصه بالشكل ده. لو حابة تزينيه، أنا زينته بنوتيلا بيضة، ممكن نوتيلا شوكولاتة أو جناش شوكولاتة أو مربى الحليب، زي ما تحبي. لو مش حابة تزينيه ممكن تسيبيه على كده. بالنسبة لطريقة حفظ البسكوت عشان ما يرطبش معاكي، في أي علبة كده ترصي البسكوت وتغطيه كويس جدا، أو في كيسة وتربطيها، وما تقلقيش مش هيرطب معاكي. طب يا بسبوسة أنا نسيت ورطب معايا تاني يوم، يعني ترى كده. ولعي الفرن يا قلبي، وأول ما يسخن كويس طفي البوتاجاز، ودخلي البسكوت الفرن وسيبيه على سخونية الفرن، هيبتدي يقرمش معاكي ويبقى طعمه زي العسل. أي نوع بسكوت تعملي يرطب معاكي اعملي نفس الخطوات، إنك تسخني الفرن وتطفيه، وبعد كده تدخلي البسكوت الفرن هيقرمش معاكي ويكون طعمه زي العسل. وده شكل البسكوت بعد ما زيناه، بسم الله ما شاء الله، طعم وحلاوة وخفية مفيش بعد كده. عجينة مميزة وخفيفة، بصراحة تحفة جدا، هتندموا لو ما جربتهاش. وكل مكوناته بسيطة جدا. طبعا في مقاطعة لبسكوت أوريو، ده كمان أحلى وأطعم من أوريو بكتير، وكمان ممكن تستخدميه في وصفات كتير وتشكليه بطريقة غير التشكيلة دي. ولو حابة تحشيه نوتيلا في القلب كده من جوه زي بسكوت بسكريم، ياه هيبقى زي العسل. ان شاء الله هعمل لكم وصفة تانية بحشوة النوتيلا وهيكون طعمها زي العسل. يا رب اكون وضحت لكم كل التفاصيل والخطوات في قلب الفيديو، والبسكوت عجبكم النهاردة، وان شاء الله تجربوه وتكتبوا لي في التعليقات. ما تنسوش بسبوسة من دعواتكم الحلوة اللي دايما مشجعاها ومفرحاها، ودعواتكم لمرضانا ومرضى المسلمين ولاخواتنا في غزة وفلسطين. ما تنسوش اللايك، لان اللايك ده يا جماعة مهم جدا عشان بيرفع الفيديو ينتشر كتير، وتشيروه مع حبايبكم واصحابكم، وتشتركوا في القناة لو لسه جداد على القناة، وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم اشعارات بالوصفات الجديدة. دمتم في حفظ الله ورعايته.